اهلا، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ اموركم بخير؟ 5 5، كي دايرين؟ ناشطين ماشطين فرحانين؟ كلشي هو هذاك. عرفتوا كما تنقولوا، قلت ضروري خصني ندير معكم هذا الفيديو هذا، لحقاش عارفه راسي غبرت عليكم، يعني مده مده ما حطيتش شي فيديو في القناه، غبرت واحد الغبرة وحده. المهم من قبل كانت شادني العكزه، كنقول اليوم غنحط غدا غنحط، اليوم غنحط غدا غنحط، وصافي. يلا كي جات الفرصة باش انني نشارك معكم فيديو. الصراحة واخا ما كنحطش les vidéos، ولكن كان كيوصلوني التعاليق ديال الفيديوهات القدام، كيوصلوني بزاف ديال الاسئله، كنجاوب البنات عليهم بهذوك الوصفات اللي كنحط اولا الخوات اللي كنحط. المهم les vidéos القدام باقي عليهم الاقبال، باقي كيوصلوني الميساجات وكنبقى نجاوب البنات، وهذا الشيء اللي خلاني نوض نقول ندير شي فيديو معكم. واخا الصراحة راني ما كنقدش نهضر والله، الا دابا ندير معكم فيديو، من غادي نسالي الفيديو غنحس براسي ماشي هو هذاك. المهم في هذا الفيديو هذا البنات، بغيت نشارك معكم المعاناة اللي كنعاني اولا اللي عانيت، بحكم انني درت واحد l'accident اللي شوية الحمد لله، ولكن كليتها شوية صحتي، وهادشي اللي كاين البنات. كما تنقولوا قدر الله وما شاء فعل. كتكوني خارجه غادا لواحد البلاصة حتى كتولي في واحد البلاصه، يعني ما كتكونيش عارفه راسك الله فين، كما تنقولوا ما نمشيو فين مشانا الله، وهادشي اللي كاين البنات. المهم نعاود لكم كلشي بالتفاصيل، لحقاش كيجوني بزاف ديال الاسئله. كنحط les vidéos في تيك توك اولا كنحط les vidéos في الانستغرام، كنحط les posts وكنبقى نجاوب بزاف بزاف كاع البنات صحاباتي واللي كيعرفوني والاصدقاء ديالي، كلشي كيسولني. وحاجه وحده هي البنات، والله الا كنفرح بزاف، كنفرح بزاف من هكا كيجوني الرسائل وكيسولوا فيا. و تليفوني كان تقريبا شي مده ديال 10 ايام وهو مطافي، لحقاش فاش درت accident التليفون حتى هو تهرس ليا، وفاش رديت التليفون لقيت بزاف ديال الناس اللي كيسولوا فيا فين غبرتي حوريه، فين غبرتي حوريه. وهادشي اللي كاين غزولاتي. وكاينين الناس اللي ما سولوش وكاينين الناس اللي يسولوا، ولكن ماشي مشكل. المهم اغلبية راهم سولوا فيا، والناس اللي ما سولوش كل واحد كيبقى على حساب انا شنو بالنسبة لي، واش عزيزه عليه واش ما عزيزاش عليه، كل واحد كتبقى ليه الحرية ديالو. هادشي اللي كاين الحبيبات. شحال نقول لكم البنات، انا راه واكلها في رجلي صراحه. ما بغيت نحط لكم التصاور، ولكن ما نقدر نحط لكم شي حاجه. بغيت نحط لكم التصاور فاش يلاه درت كسيده وبزاف ديال الحوايج، كنت واكله واحد الدقة هنا في راسي، في هاد البلاصة هنا البنات، باقا منفوخه ليا هادي. طبعا ما بقاتش ليا، تحيدات، ولكن هاد البلاصة هنا باقا منفوخه ليا وباقا كضرني، وكليتها في رجليا، تهرس من رجلي. المهم ها انا اختكم، شوفوا انا اختكم واكله في رجلي، في واحد التهريسه في رجلي، ولكن الحمد لله على كل شيء. من خرجت عيب بحال هكا سلامات، هذاك هو كما تنقولوا هذاك هو الربح، وهذاك هو يعني مشيئة الله، ما عندنا ما نديرو. وهادشي اللي كاين. يقدر هاد الحادثة هادي اللي درت فيقتني من القلبه كما تيقولوا، من بزاف ديال الحوايج فيقتني منهم. كنت غادا في واحد الطريق اللي شوية ما عارفاش راسي، ماشي شي حاجة خايبه، ولكن كنت ساهيه، كنت غاده كيف ما كيقولوا. وزائد كاين شي بعض المرات حتى بنادم ملي كيبقى حاضيك، وحتى العين ديال بنادم شي بعض المرات كتشد فيك، وكما تنقولوا العين راه نص فروضه مايت اولا مطيحه على العين. والله وبنادم ملي كيكون شوية محضي كتكون شوية الامور صعيبه، يعني ضروري خص دائما التحصين ودائما نقرا القران ودائما بزاف الحوايج. حيت انا صح البنات كنعاود لكم، راه كنخوي قلبي عليكم، حيت انا من داك النوع والله القسم اللي بزاف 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 كتشد فيا العين بزاف بزاف لواحد الدرجة راه ما كتصورش، درجه ما كتصورش، بحكم انني زعما عادي انسانه عادية وكلشي، ولكن هذاك الشيء ديال الله ما عندنا ما نديرو. الانسان ما كيقولش تبارك الله على بزاف ديال الحوايج، يعني اي حاجة شافها اولا هذا ما كيقولش تبارك الله، يعني بنادم كيبقى حاضيك وكيبقى يهضر وبزاف ديال الحوايج. وراكم عارفين. المهم راه اي واحد راه كتوقع مع هاد الحوايج هادو اللي قلت لكم انايا دابا. وهادشي اللي اخوتي اللي كاين، انايا بعكازي دابا، هذا هو العكاز دابا، هذا هو عكازي دابا اللي شاريه معاه السعاده. عرفتو والله الا كدز عليا، دازو عليا شي حوايج خايبين بزاف، والله الا تعذبت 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 بزاف الصراحه. الا مشات الصحه الا مشات، والله الا مشات الصحة صافي راه كيمشي كلشي. الصحة الا مشات راه كيمشي كلشي. ما شديوش على شعري مسكين منفوخ، يلاه كلقيتوني غسلته. قلت لكم البنات الا مشات الصحة مشى كل شيء، كلشي مشى والله. زعما اش نقول لكم، سلك وصافي. المهم نعاود لكم كيفاش وقعت لي هاد l'accident هذيك. المهم كنت غادا انا وماما، صراحة كنت غادا انا وماما في الطريق. ماما كانت شوية فايتاني، المهم كنت انا وراها، كان شوية فايتاني، الطريق خاوي زعما، يا شفنا الطريق عاد باش قطعنا ما فهمناش. واحد الطوموبيل ما خرجت لينا، ضربتني ضربتني، صيفطتني واحد الصيفيطه. الله حفظني وحق الله الشي، الله حفظني حفظني الله، كما تنقولوا الله حفظني مزيان. مازال ماما تقاست شوية هنايا في الكتف ديالها، المهم تضرات شوية، ما عندها لا هرس لا والو، كاين تضرات شوية. انا تهرس من رجلي، والرجل الاخرى كليت فيها الشحط مزيان جهة فخدي وجهه صبعاني ياكو. باقا لدابا باقا كضرني دابا، الا تمشيت باعي واحد المسافة اولا هذا كضرني، يعني باقا كنشرب الدواء وهذا. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. اش كنت باغا نقول لكم، هادشي اللي كاين. المهم شفت بزاف ديال الحوايج خايبين وحق الله، بزاف ديال الحوايج. المهم تعذبت بزاف، واخا زعما ما فياش شي جروح اولا شي حاجة اللي هي خطيرة، يعني عا واحد فيا تهريسه في رجلي، ولكن راه شحال نقول لكم، ما عرفت ما. المهم سمحوا لي البنات، دخل عندي ولد اختي وقطعت الفيديو. كيف ما فين والله ما بقيت عاقلة فين وصلت معاكم، ما بقيتش عاقلة فين وصلت معاكم. المهم كيف قلت لكم، يعني ما فياش شي جروح، ولكن ملي كتكون عا شي حاجة عندك في الجسم ديالك مريضه او لا متضرره، فبحال كلك بحال كتحسي بواحد الاحساس بان الجسم ديالك كامل متضرر، وكتلقى واحد الصعوبة بزاف ديال الحوايج. وكي كتعرفوا الايام الاولى، دابا تقريبا شي تقريبا 10 ايام دابا باش درت هاد l'accident هادي. وكتعرفوا في الايام الاولى كليت شوية الشحط، مع كنمشي وكنجي كنمشي وكنجي، راكم عارفين على حساب هكا المسائل الطبيب وهذا وشهادة طبية والبوليس وداك التخربيق وهذا. المهم هذيك تقريبا واحد 5 ايام كليت فيها الشحط بزاف، تمشيت فيها بزاف بزاف بزاف. ودابا الحمد لله المهم كملت اموراتي، دابا لقيتوني جالسة في الدار ما كنخرجش، وجاني واحد الاكتئاب وبزاف ديال الحوايج وحق الله. جاني واحد الاكتئاب ما نقولش لكم، حيت كنت زعما من قبل معمره وقتي، كنمشي للمدرسة كنجي، المهم كنقضي شغالاتي وهداك الشيء اللي زعما داكشي اللي عندي وهذا، وكنت كنتونس بالتليفون. المهم وقتي كان مقاد كما تنقولوا. من صافي من جلست ما بقيتش كنمشي للمدرسة وبزاف ديال الحوايج، بقيت كنخرج ما كنخرجش، ما كنقضيش داكشي اللي عندي ولا اللي خاصني ندير. فوليت كنحس بواحد القنطه، يا ربي تسمح ليا، واحد الملل وبزاف ديال الحوايج. وشي بعض المرات كيجيني واحد الاكتئاب، يا ربي تسمح ليا. واش اللي كاين حبوباتي. المهم الحمد لله على كل حال، والله يجعلها مغفرة الذنوب. واخا الحمد لله عارفه زعما عارفه راسي ما كندير شي حاجة اللي خايبة ولا اللي كتغضب الله، ولكن هذه مشيئة الله، ما عندنا ما نديرو. الله ملي كيكتب عليك شي حاجة راها كتوصلك، ويقدر تكون وصافي. غزولاتي عرفتي دايرة معكم فيديو، عاد كثروا عليا سميتو الطلبات، صونات لي اختي وجاوبتها. المهم حبوباتي، المهم انا حاولت خويت عليكم، خويت قلبي عليكم، عاودت لكم شنو كاين وهذا. رميت واحد الفيديو شورت وطلع لي في المشاهده، رميت البارح طلع لي في المشاهدة وصافي، وقلت نحط لكم فيديو ونعاود لكم نقول لكم شنو وقع ليا وعلاش غبرت على القناة وهذا وهذا وهادشي اللي كاين حبوباتي. وكنتمنى ان شاء الله، المهم هاد الايام هذه واخا نستغل هاد الفرصة هذه، محدي انا جالسة في الدار وهذا، نستغل هاد الفرصة هذه زعما نستغلها ونحط لكم les vidéos وندير لكم وصفات وبزاف ديال الحوايج. وصافي. بالنسبة لي المدرسة ما حاليا ما نمشيش ليها، لحقاش ما عنديش كاع ندير، كتعرفوا الرجل شي حاجة اللي صعيبة باش انك، وانا كندير المدرسة في واحد البلاصة اللي هي بعيدة، زعما باش نمشي ولا هذا ما قاداش اصلا، ما كنقدش نمشي حتى شوية، حتى واحد المسافه اللي هي قليله ما كنقدش. زائد راسي باقي شي ضرني بزاف. دابا راه كندير معكم فيديو، والله القسم تنحس براسي من هنا داكشي شادني، ما كنبقاش نهضر بزاف. دابا راه كنهضر وتنحس بواحد la fatigue، تنحس بواحد العيا. من عن نقطع الفيديو 10 نقطع الفيديو غادي نتكا كما تيقولوا نتكا ونتصنت العظيمات، حيت ملي كنبقى نفورسي في الهضرة تنحس براسي شوية مريض. واخا الصراحة درت سكانير ومهم درت سكانير ودرت كل شيء على الجسم ديالي كامل وداك الشيء، ودرت السكانير على الراس، المهم درت على الراس وهذا. المهم قالوا لي الحمد لله ما عندك والو، زعما هي هذيك في راسك. واخا انا من درت كسيده كنت غيبت، ولكن ما غيبتش بزاف، المهم غيبت غير شوية، ما عرفتش مع ديك الضربة مع ضربني صيفطني واحد المسافة وقيلا بهذيك الضربة غيبت ما عرفتش. وصافي الحبوبات هادشي اللي كاين. المهم انا عاودت لكم كلشي وصافي. راسي كيضرني، باقي راسي كيضرني بزاف، باقا ما كنقدش نهضر وما كنقدش نفورسي وما كنقدش زعما ندير شي حاجة ولا نقضي شي حاجه. كتلقاوني جالسة في بلاصتي ما كنتحركش منها، بحال هكا على بغيت ناكل ولا هذا باش كنوض. واش اللي كاين حبوبات. المهم الحمد لله على كل حال، ملي جات عي هكا ماشي مشكل. ديك شهرين كاع بحال هكاك صافي نولي بخير عليا ونرجع نرجع للروتين ديالي العادي. وهادشي اللي كاين غزولاتي وصافي. المهم وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى تكونوا زعما هذا الفيديو هذا يعجبكم، حيت شاركت معكم شي حوايج اللي كيخصوني والناس اللي كيقولوا زعما اللي كيقولوا غبرات غبرات علينا على les vidéos. انا حطيت لكم هذا الفيديو باش تعرفوا شنو واقع ليا واش اللي كاين حبوباتي. وحاجه اخرى، شو اقسم بالله، من قبل كان المهم من قبل كان ما عرفتش، المهم من قبل كان كيجيب ليا بان زعما البنادم تبدل ومبقاش يحط على شي الراس وبزاف ديال الحوايج. بقيت كنقول صافي بنادم يعني كل واحد ولا ديها في سوق راسو وهادي وهادي وهادي. ولكن والله القسم عرفتو راه كنخرج والله الا الدعوات اللي كنلقى في الطريق، اللي كندوز من حداه تيدعي معايا الله يشافيك، ما يكون عندك باس، كبير صغير، زعما كلشي كلشي كلشي، عيالات بنات وليدات صغار كندوز من حداهم كيقول لي الله يشافيك. عرفتو هكا وكنكون غادا في الطريق هكا على رجلي مثلا مع واحد المسافة ما بين مثلا ما بين الدار وفين غادي نركب اولا هذا، شحال من واحد كنكون انا وماما تيقول لي نوصلكم وهادي وما يكون عندك باس وهادي. هادشي كيفرحني بزاف والله، حيت كتشوفي باقي الخير، باقي بنادم فيه الخير وهذا. وهادشي اللي كاين حبوباتي، وهادشي اللي كاين عاودت لكم دابا. وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى الفيديو يعجبكم والسلام عليكم ان شاء الله. وغادي نحاول نستغل الوقت ونبقى نحط لكم les vidéos هكا. انا دابا عي جالسة زعما ما عنديش شي حاجة اللي شاغلاني بزاف وهذا، نبقى نحط لكم les vidéos، نشارك معكم وصفات ديال الوجه، نشارك معكم وصفات ديال الشعر، بزاف ديال الحوايج البنات والله من القدام ما كاين على الوصفات وبزاف ديال الحوايج. المهم وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم bye bye، بالسلام عليكم، تهلاو في راسكم، bye bye. ما تنساونيش البنات من لايكات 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 باش تطلع الفيديو. يلا bye bye عليكم.